السلام عليكم. معكم كوتش طلال. درت لكم هاد لا فيديو باش نقربكم ليا، باش نعرفكم على راسي ونقول لكم الحوايج اللي باغي ندير معاكم والحوايج اللي باغي نخدم معاكم ولي بروجي اللي باغي نديرو اونصومبل. وفي الاخر ديال هاد لا فيديو باغي نعاود لكم واحد جوج قصات اللي باغيكم تستافدوا منهم. قبل ما نبدا بغيتكم ديروا ابوني لاشين. بالنسبه لي انا من مواليد 1984. ولد قنيطره، تولدت وكبرت في قنيطره. قريت وخدمت في بزاف ديال البلدان، منهم ألمانيا، فرنسا، تونس، وهنايا في المغرب خدمت مع دي غروند بواط، منهم دي زاسيغونس و دي زونتربريز ديال الكومونيكاسيون. بالنسبة للطفولة ديالي كانت أحسن وقيتات اللي دوزت في حياتي هي الطفولة ديالي الصراحة. كان واحد لو كارتي شالورو، كنت تربيت في حومة شعبية. ما تنساش زعما لي زوريجين ديالي، الاصل ديالي. ومازال عاقل في الحومه ديالنا. المهم ما كانش عندنا الفرق ما بين هذا عنده ولا هذا ما عندوش، ولا الديانات، ولا الاختلاف في الاجناس ولا اي حاجه. يعني كنا تنتعاونوا مع بعضياتنا. مازال عاقل. منين كنت صغير مثلا تدوز شي مرا هازه القفه، تجيو تنقولوا لها خالتي، نعاونو كنهزو ليها القفه ونديوها معها للدار، ونقولوا لها خالتي الا احتاجيتي اي حاجه حنا هنا. يعني انا تربيت هكا. بالنسبه للحوايج اللي باغي نخدم معاكم، عندهم علاقه بلا بسيكولوجي بوزيتيف، بلا موتيفاسيون، بالكوتشينغ، بلا بروغراماسيون نيورو لانغويستيك، بلا بسيكاناليز، لي تكنيك دو فونت، ديفا، ميثود كاب، وبزاف ديال لي سوجي. واي واحد عنده مشكل في كسا في القرايه ديالو، ولا في الخدمه ديالو، ولا في يعني شي حاجه في الكوبل ديالو، نقدروا نشوفوا هادشي اونصومبل ونلقاو حلول ان شاء الله. بالنسبه للقصص اللي اختاريت لكم، هو القصه ديال كا اف سي وديال هوندا. علاش اختاريت كا اف سي وهوندا؟ يعني لي فونداتور ديال هاد لي مارك هادو، يعني دوزو وقيته كبيره، يعني تعذبوا ويزون با ليسي طومبي. يعني كان عندهم واحد الهدف وحتى وصلوا. بالنسبه لكا اف سي، اللي تعرفها مزيان، اللي ما تعرفهاش، هي واحد بارمي لي بلي غروند شين تيديروا الدجاج. شنقول لكم، مقرمش في ديبو ولا دي ساندويتش. المهم كاينين في تقريبا جميع بلدان العالم. هاد كا اف سي مولاها انسان، نقولوا فقد الوالد ديالو ملي كانت عنده ما كانش بامكانه يكمل القرايه. على 15 عام خرج من المدرسه، بدا عاطيها الخدمه، حبس. تزوج على 18 عام، 19 عام ولدت ليه المراه. فقد الخدمه 20 عام، سمحات فيه المراه. عاوتاني مشى تيقلب على خدمة، خدم، دوز دي كونكور، عاوتاني شراو عليه. عاوتاني مشى تيقلب على خدمة، بدا يخدم، جمع فلوس، دار بروجي ما صدقش ليه، عاوتاني رجع يخدم، دار ستاسيون. ما صدقاتش ليه هاديك ستاسيون. في ديك ستاسيون كان داير واحد لو ريستورون صغيور، وهداك لو ريستورون كان تحت هو كان عنده مع الطياب. منين وصل لاج ديال 65 عام، سميتو كولونيل، وصل التقاعد ديالو اللي ربح هو واحد 100 دولار، اللي عطاوه 105 دولار على التقاعد ديالو. يعني 65 عام تقاعد 1000 درهم. يعني بغا يتسطى، كان باغي ينتحر كاع. شنو دار؟ فكر وقال انا تعجبني الطياب، وعنده واحد الوصفة زوينة ديال الدجاج. شنو دار بهاديك 1000 درهم؟ الى انفيستي هذيك 1000 درهم، شرا بها الدجاج وبدا طيبو، بدا يبيع للناس لي فوازان، بدا للجيران، بدا تيكتب لي ريستوراتور الكبار، كتب اكثر من 1000 برية باش جاوبو فينالمون واحد. السيرة هذه القصة الأولى. يعني الميساج اللي كندوز ليكم في هاد القصة ديال كا اف سي، ما كيهمش العمر ديالكم. L'âge, c'est juste un numéro. L'âge ne montre pas ce qu'on a vécu, ni combien on peut aimer, ni de quoi on est capable. هذه من جهة.
الحوايج اللي يمكن لينا نتحكموا فيهم هما الافعال ديالنا. ومن هاد القضيه ديال الافعال غنطلب منكم واحد القضيه ونديرها معكم تحدي كاع. شنو هي غتكتبوا 6 ديال الحوايج في الليل، غتكتبوا 6 الحوايج، وفي الصباح ملي تفيقوا تشدوا هذوك 6 الحوايج وتطبقوهم. 6 الحوايج زوينين، يعني كسوا في الغولاسيونيل ديالكم ولا في الخدمه ديالكم. اللي تعجبو يكتب، اللي تعجبو يدير شي حاجه في الخدمه، المهم شي حاجه بوزيتيف. 6 الحوايج. وتندير معكم تحدي من هنايا، يعني ديروها اي شهر حياتكم غتبدل 360 درجه. قصه هوندا حتى هويا واحد الانسان اللي كان في الجابون. انا ما اختاريتش لكم زعما ما تقولوش زعما انايا تميل لي بيي اوكسيدونطال. راه حتى المغرب عندنا تبارك الله ناس اللي من والو وصلوا، كيف بحال الشعبي الله يرحمه، وكاينين بزاف ديال الناس. المهم مسيو هوندا قرا داكشي ديال لي ماشين، صاوب واحد البروتوتيب بغا يبيعو، ما تباعش ليه، مشى بروبوزاه لطويوطا ما بغاوش ليه، زاد ديفلوبا مشى يبيعو ليهم، خداوه منه، دار اوزين، جات الحرب طيحات له لوزين ديالو. كان صاوب هذيك الموتور وهو بيسيكليت وهي موتور. منين صاوب هادي كان خصو يعني الماتيريال، كان خصو بزاف ديال الانفستيسمون. شنو دار؟ صيفط دي سونتين دو لتر لهادوك اللي كانوا تيبيعوا لي بيسيكليت، تيقول لهم فوالا انايا راه عندي بيسيكليت وهي موتور، يلاه دخلوا معايا. من لي سونتين دو لتر جاوبوه دي ديزين، ومن تما مشى بعيد. وكان هذاك الموتور اللي هو بيسيكليت شويه ثقيل، وزاد ديفلوباه، طوروا، ودابا تيصاوبوا الطيارات ولا يصاوبوا مطار، لي ماشين مشاو بعيد. يعني الميساج اللي كندوز لكم في هاد، واخا تكون الصعوبات كيف ما كانت، بنادم تيدير ما يكونش مرتبط بالناس ولا بشي حاجه، ويبقى تابع داك الهدف ديالو، ما يتخلاش عليه. واحد النهار يوصل. عي بنادم يدير حوايج اللي هو تيبغيهم ويمشي فيهم، ويثيق في راسو ويمشي. بغيت نعاود لكم اون اوتر ايستوار، هذه ما كنتش عوال عليها، ديال واحد السيد لاباس عليه راجل كبير. جا قال ليه بغيت نولي. كانوا في البحر، قال له كيفاش بغيتي تولي لاباس عليك؟ قال له الدري صغير، انايا بغيت نولي لاباس عليا، بغيت نولي غني. قال له اوكي، بغيتي تولي لاباس عليك، اجي نتلاقاو غدا مع 4 ديال العشيه. قال له واخا. الدري صغير مشى، بقى تيفكر تيقول كيفاش هذا لاباس عليه تيقول لي انا باغي نولي لاباس عليا، وتيقول لي نتلاقاو في البحر مع 4 العشيه. قال نمشي نشوف هذا البلان كي داير. مشى عنده اون افي لو لوندومان، مشى عنده الراجل الكبير اللي لاباس عليه. قال له يلا ندخلوا للبحر، حيد حوايجك وندخلوا للبحر. الدري صغير قال له كيفاش صغير معايا، كيفاش حيد حوايج؟ قال له حيد لبس المايو يلا ندخلوا للبحر، بغيت تولي لاباس عليك يلا. الدري صغير قال بون نشوف انا البلان كي داير. هو يدخل معاه للبحر، دخل معاه، داخلين الدري وصل له الماء الكرشو. بدا تيقول كيفاش غنولي انا لاباس عليا وفي البحر؟ بدا تيقول له فين غادي؟ تيقول له زيد معايا، دخل. تمو داخلين، وصل لهم الماء، وصل ليه الماء العنق ديالو. تيقول له فين غادي؟ انا زعما الماء راه ما عندي كي ندير. تيقول له زيد معايا، باغي تولي لاباس عليك زيد معايا. منين دخل الدري شدوا هذاك الراجل الكبير وهو يبدا يغرق فيه، يغرقوه هبطوا لتحت. الدري بدا تيحاول يخرج، الاخر تيهبطوا، تخنق الدري، بدا تيبقبق ويخرج الدري ويبدا يغوت. قال له كيف بعد مني زعما، واش انت حمق ولا شنو هادشي هذا؟ ولا انت نقول لك. قال له باش حسيتي براسك في الوقيته اللي كنتي تحت الماء؟ قال له شنو غنحس؟ قال له قول لي باش حسيتي براسك. قال له انايا كنت باغي نتنفس. قال له باغي تولي لاباس عليك، يعني في هذيك اللحظه اللي كنتي تحت الماء باغي تنفس، يعني الهدف ديالك خصو يكون كي بحال هكاك. هذه هي القصة اللي ما كنتش عوال عليها، وإن شاء الله نشوفكم في دوطخ فيديو، و اتري بيانتو إن شاء الله.